Voilà، اليوم رانا le 8 مارس 2018. كما قال دوك راني لبست الخمار ديالي الجديد. Voilà، tout simplement I am very happy about it. هذه هي، كما نقولوا حنايا very très très contente. هاي full face ديالي، ما رانيش نخبي هاد الحنك. Voilà ديال la trace اللي خرجت لي بلي غير. Voilà، نحب في Aldi's normalement. قال لي مسكين وسيم حبيب قلبي، قال لي ماما ديني الكينغستون نشري حاجة ولا. C'était prévu حقيقة نديه الكينغستون. شنو راح لحال دوك راهي 8، نروح لهنا local نعاود نولي. هادي هي.